السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال أولمبياد الرياضيات: أوجد الناتج بدون استخدام آلة حاسبة. معنا هنا بين أقواس، هنا الجذر التربيعي لثمانية مضروبة في جذر تربيعي لثمانية، جذر تربيعي لثمانية، الكل هنا أس إيه ثمانية بتساوي كام؟ طبعا بدون استخدام الآلة الحاسبة. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات، وهذه مسألة عن الجذور. يوجد قائمة أخرى لشروحات الجذور. نتمنى للجميع التوفيق. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر بنوه إن هذه المسألة لها طريقتين للحل، وهنشتغل الفيديو بالطريقتين عشان اللي مش فاهم الطريقة الأولى ممكن إن هو يستفيد بالطريقة التانية، وكمان تستفيد بطرق متعددة هتفيدك كتير جدا في حل مسائل الأولمبيات بطريقة سهلة. الطريقة الأولى اللي هنبتدي نتبعها أو الفكرة بتاعتها هنبتدي نشوف مع بعض إزاي إن احنا نتعامل. طبعا التمانية نحن نعلم إن هي قيمتها بتكون بتساوي كام؟ 2 أس 3. يبقى هنا التمانية اللي موجودة دي بتكون 2 أس كام؟ 3. طيب وعندك هنا الجذر التربيعي اللي بعدها دي هتكون كام؟ هنا التمانية دي هتكون نفس الشيء 2 أس 3، وبرضو نفس الشيء جذر التربيعي هنا يبقى 2 أس كام؟ 3. وما ننساش إن الكل ده أس كام؟ الكل أس هنا كام؟ 8. وطبعا هنا احنا خرجنا دي بره الجذر. طبعا عشان تخرج بره الجذر يبقى كنا نضرب في ايه؟ في نص، عشان نكون ايه؟ واضحين. فبالتالي هنا نختصر الاتنين دي، وهنا مع التمانية على الاتنين يكون الناتج 4. يبقى إذا هيكون معايا الناتج هنا 2 أهي أس 3. هنا الجذر التربيعي ل2 أس 3، جذر التربيعي هنا خلي بالك بقى الجزء ده 2 أس 3 هنعملها بالشكل ده 2 أس 2 عشان نتخلص برضو ايه؟ التربيع دي تتخلص مع الجذر. الفكرة عشان تبقى عارف انا بعمل كده ليه. وهنا ما احنا بنحاول نبسط، وهنا الكل ده ما ننساش ان هو أس كام؟ 4 هنا. فهنا زي ما اتفقنا التربيع ده هتروح مع الجذر اللي موجود معايا هنا، يبقى دي بتساوي معانا هنا 2 أس كام؟ 2 أس 3. الجذر بتاعنا هنا التربيعي هنا 2 أس 3. دي بقت 2 لوحدها مضروبة في هنا، دي علامة ايه؟ ضرب هنا في 2 هنا، والاتنين لوحدها يعني معناها أس ايه؟ 1، عشان تبقى انت ايه؟ اخد بالك من الفكرة. وهنا دي 2، والكل ده طبعا ما ننساش ان هو أس كام؟ أس 4. هنا دي بتساوي معايا 2 أس كام؟ 3. الجذر التربيعي اهو، الاتنين أس 3 ودي 2 أس 1، يعني 2 أس كام؟ زي ما اتفقنا هنا 4. جذر كام معايا هنا؟ 2. الكل هنا أس كام؟ الكل أس 4. وعندنا هنا وهنا برضو نقول إن جذر 2 أس 4 دي بتساوي جذر كام؟ جذر 16، اللي هي بتساوي 4، عشان نعوض طبعا عن قيمة ايه؟ الجذر ده 2 أس 4 تحت طبعا الجذر نعوض عنه بقيمة الأربعة. فبالتالي هيكون معانا هنا بيساوي 2 أس 3 أهي زي ما هي مضروبة في، اتفقنا هنعوض عن قيمتها دي ب4، دي في هنا 4. الأربعة دي هتكون هنا، خلي بالك بقى في جذر وفي جذر ايه تاني؟ 2 اهو. الكل هنا أس كام؟ الكل أس 4. الجذر الأولاني اللي هو ده، وده الجذر ايه؟ التاني ده. وده بيساوي 2 أس 3 مضروبة في الأربعة دي تبقى 2 أس 2. هنا جذر وهنا جذر تاني، ادي الاتنين، الكل طبعا أس ايه؟ الأربعة. هنا الاتنين موجودة، نجمع الأسس هتبقى أس 5، تبقى 2 أس ايه؟ 5. دي بقى تتحل ازاي؟ المنظر اللي احنا شايفينه ده اللي هو ده هتتحل كده بالشكل ده، جذر الرابع، لأن ده هنا نخلي دي الرابع لمين؟ للاتنين. بس كده الكل طبعا هنا ايه؟ أس 4. فبالتالي هنا دي بتساوي 2 أس 5 الكل أس 4 مضروبة في، دي بينهم ضرب طبعا، جذر الرابع للاتنين،
وطبعا هنا أس 4. طبعا نختصر ال4 دي مع الجذر الرابع ده، فبالتالي هيكون الناتج معانا دي 2 أس كام؟ هنا آسف، دي أس 4، 2 أس دي هنا 4، تمام، لأن كان الكل أس 4. فنضرب ال5 في 4 ب20 مضروبة في دي 2 أس إيه و1. طبعا هنجمع الأسس، يعني 2 أس 1 وإيه و20. ودي طبعا الطريقة الأولى، ده عملية التبسيط بتاعتنا. طب تعالى ما نشوف الطريقة التانية. الطريقة التانية هنا عندك الجذر التربيعي لل8 ده ممكن نكتبه بالصورة التالية: 8 أس إيه نصف. طب هنا عندنا دي الجذر وجذر تاني داخله 8، دي ممكن نكتبها، دي معناها 8 أس إيه ربع. طب دي بقى جذر إيه؟ جذر داخل جذر داخل جذر لل8، دي تتكتب ب8 أس سمن. طب نظبط المسألة على هذا الأساس، يبقى هنا 8 أس نصف أهي مفيش أي مشكلة، مضروبة في 8 أس ربع، مضروبة في 8 أس ثمن، الكل طبعا إيه أس إيه 8. فدي بتساوي معانا هنا، طبعا هنا ال8 الأساس هنا نفسه هو 8 مفيش أي مشكلة. نجمع بقى إيه الأسس الموجودة، لأن في حالة الضرب بنجمع الأسس. فبالتالي هيكون معاك النصف زائد الربع زائد الثمن، كل ده طبعا أس إيه 8. فدي بتساوي هنا ادي ال8 ما فيش اي مشكله دي. فبالتالي هنا دي كسور، جمع كسور اعتياديه عادي، اكبر كسر فيهم ال8 يقبل على ال4 وال2 طبعا. فهنبتدي ان احنا ناخده معانا هو ده المضاعف المشترك الاصغر. يبقى هنا 8 على 2 فيكون الناتج 4، 4 في 1 يعني 4، 8 على ال4 2، 2 في 1 ب2 زائد ال8 هنا على ال8 1 في 1 ب1. هنا الكل ده طبعا أس إيه 8. يعني دي هنا بتساوي هنا ادي ال8 زي ما هي مفيش أي مشكلة. البسط فوق معاك عندك طبعا نجمع 4 و2 6 و1 7، 7 على كام؟ 7 على 8، الكل طبعا هنا أس إيه 8. هتلاقي عندك في اختصار ال8 دي هتختصر مع ال8 اللي موجودة هنا، فبالتالي هيكون معاك الناتج 8 أس كام؟ أس 7. طب أنت تعلم إن ال8 اتفقنا إن هي بتساوي كام؟ 2 أس كام؟ 3، الكل طبعا أس هنا إيه 7. طيب يعني دي 2 أس، نضرب بقى إيه الأسس 3 في 7 و1 وإيه و20. الله، يعني طلعت نفس الناتج بالفعل اللي هو 2 أس 21. وهذا هو تبسيط لحل المسألة اللي اتعرضت أمامنا بطريقتين مختلفتين. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.